السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. هادي story spécialement باش ريبونديو على التساؤلات اللي راهم يبعثوهم لي على الهضرة اللي تدور في les pages، باللي est-ce que انايا شكات بيا هذيك اللي قلت لها شريتي لي vues وكذا منا. C'est vrai شكات بيا، وماشي البارح، ماشي لو البارح، عندها 15 يوم. والجلسه الاولى جازت وانا ما رحتش parce que كنت مشغول. ما حبيتش نحكي في هذا الموضوع parce que c'est une affaire banale وتبين المستوى تاعهم هادو اللي مطيحين لكم خشان. Mais tant que هضروا في les pages لازم نوروا الراي العام. شكات بيا، والتهمه اللي وجهتها لي هي قلت لي معزة. وشنو حاجة الملفته للانتباه؟ من تحت كتبوا لي تهمه معزه، ومن الفوق كتبوا لي باللي سب والشتم والتشهير وانتهاك الحرمة وجنحه. Donc الا عندك حلابين كي تاكل عليهم واصلين راهم يغرقوا فيا، ديري في بالك بلي الدولة تاعنا فيها قانون وفيها عباد رجال فوق الحلابين تاوعك يمشوا مع الحق، وكاين الشعب او شاف story وشاف الفيديو. المهم خوتي، كما قلت لكم l'affaire هذه ما عندهاش زعما يومين ولا 3 ايام، راهي صافي 15 يوم من اللي لحقني التبليغ هذاك، والجلسه الاولى جازت. ما حبيتش نهضر في هذا الموضوع خاطر ما يستاهلش نحكيو عليه في les réseaux، mais كي لحقت les pages لازم نخرج نوركم باش ما يحكوا لكمش حاجة خلاف، parce que هاد الناس عندهم les pages يدعموهم، عندهم des pages مخلصينهم يخدموا لي صالحهم. لازم انا نحمي روحي بفيديو. ثانيا نفتح لكم قوسين، ما جيناتهاش معزة، جيناتها كي جات لل privé ولقاتني مش كيما الحلابين اللي تعرفهم les artistes هادوك. بعثت لي في ال privé تطلق في حلاوتها، تقول لك بالك يطلق روحه ولا نحكم عليه capture ومنا ونمانيبيليه. شافت باللي السيد اللي في story هو اللي في ال privé، donc داقت لها. تعرف هادو النرجسيين ما يامنوش بلي كاين عباد ما يحلبوهمش. هذه هي. Donc كي داقت لها راح تحوس في الفيديو على كاش défaut، لقات غير معزة، حكمتني بها. يعطيها الصحة، بصحتك. السلام عليكم.